السلام الله عليكم. كنتمنى ان شاء الله تكونوا على خير. مرحبا بكم كاملين معنا اليوم. ان شاء الله غادي نقدم معكم الدرس كيفاش نديروا الفتحه ديال العنق ديال القلبيه ولا نص الطوق، كل واحد كيف كيقول ليها. هنايا عندي قفطان وبغيت نفتح له القلبيه، وقلت علاش لا ما نشاركاش معكم. مرحبا بالناس اللي انضموا لينا جداد، ومرحبا خلاص الناس القدامى اللي راه قناه ديالكم، مرحبا بكم حتى نتوما، ما غاش ننساكم. كنتمنى من الناس الجداد اللي اول مره كيشوفوا القناه انهم ما يبخلوش عليا باللايك وابوني باشتراك باش يبقى يوصلهم كل جديد وشي تعليق. المهم هنايا غادي نبداو. كما كتشوفونا عندي ديجا هنايا واحد القطان ديجا ملاقيه، ديجا جا معاه كامل. هنايا غادي نوريكم كيفاش كندير الفتحه ديال القلبيه اولا نص الطوق، كل واحد كيف كيسميها. نتوما هنايا كنحدد الطول ديال القلبيه اللي بغيت ندير. انا هنايا معلمها انايا معلمها هنايا بواحد سميتو عبرت، خديت العبار اللي بغيت وعلمته بواحد الخيط. هنايا كنسرح هنايا القطان ديالي على هذا الشكل، وكنتني هذا الا كان عندكم الثوب مازال ما ملاقيش تيكون تيعاونكم اكثر. يعني كتجيب هاد ديال العنق ضروري غتمشي لهنا تحت الباط هكا نازله بواحد 2 سنتيم بحال هكا. انا ما شاد التليفون خصني نتقاد بحال هكا. المهم هو ان تكون نفس هاد المسافه اللي هنا خاصها تكون في الجهه الاخرى. هنايا كذلك كنفتحو هذا هكا، كنجر هاد الطرف الاخر هكا حتى هو حتى تيتقاد لينا تقريبا 2 سنتيم من تحت. هاد القنت هادي كتجي تقريبا 2 سنتيم من تحت الباط، من تحت الكمامه. صافي بحال هكا كنثبتوه بالخيط، هكا بالخيط من هنا ومن هنا. انا نثبتو وغادي نرجع معكم باش تشوفوا كيفاش. هنايا تتكون عندنا نفس هاد المسافه، تتكون عندنا هنايا. ومن هنا ما كيجيش واحد كاين اللي ما كيعرفش انه يدير صايب الفتحه ديال العنق، كيجي هنايا واحد تيجي بومبي هنايا تيجي من الفوق. فاش تخدم القلبيه كيبان لك هنايا الديفو هنايا من الفوق. انتم غادي تشوفوا. غادي نبدا معكم نيت الكوزه بالنسبه للبنات المبتدئات اللي ما تعرفوش يصايبوا الكوزه. المهم انا غنرجع معكم، ثبتوا وغادي نرجع معكم. هانتوما كما كتشوفوا بعد ما ثبتوا بالبرا والخيط صافي. دابا غادي نقلبوا وغادي نبداو في الخدمه ان شاء الله. نبداو الفتحه ديال الكوزه، نخدموا الكوزه ونطلعوا. هانتوما معايا وما نخدم معكم هاد القطان هذا ان شاء الله. نخدموا معكم نمشي معكم طاب بار طاب وتشوفوا الطريقه ديال الخدمه كي كتجي. رجعت معكم البنات. هانتوما هنايا عندي كيف العاده الخيط مبروم على 3 ديال الشعرات والبرا نمره 5. غنبداو بسم الله. ما كنكونوا جبدنا الخيط نضربو هنايا في الثوب تبسو الخيط، نضربو غرزه هنايا في الثوب حدا البلاصه فين ثبتنا الخيط. نرجعو نضربو هنا
غرزة هاني تنديروها الخيط ديما مرمي عليه يدينا هكا، غادي نجيو هنا قبل هاد الغرزة غنضربو هنا في الثوب وغادي نرجعو نضربو هنايا، نرجعو نضربو في الثوب. وهنا دابا غادي نبداو نزيدو في الغرزات حتى تنوصلو للقياس اللي بغينا. هنا نضربو في هادي نتمنى يكون واضح، حاولت نقرب الكاميرا اكثر. نضربو هنا في الثوب هنايا، كنضربو هنا في هادي اللي زدنا، ملي تيكون واحد ليسباس كنزيدو فيه هنايا واحد الغرزة، وكنضربو في هادي اللي درنا في الاول، كنضربو في الثوب كنخليو واحد ليسباس شويه وكنضربو هنايا في الثوب. هنايا بين الثوب والحرير كنزيدو عاود هنايا واحد الغرزة. هنايا دابا تنبداو تنكبرو في القلبية. انايا كنفوتو هاد الغرزة هادي الاولى كنفوتوها، كنضربو هنايا في هاد الاخرى الاخرى كاع، ضربنا هنا وفتنا هنايا وحده وضربنا في هاد الاخرى. هنايا غادي نفوتو عاود واحد ليسباس شويه وكنضربو هنايا بين الثوب والحرير تنزيدو غرزه. وهذه اللي خلينا قبيله غادي نضربو فيها جوج غرزات. هيا هذه غنضربو فيها جوج غرزات حيت فتناها قبيله، خلينا هنا وحده وفتناها. دابا نرجعو نضربو فيها جوج مرات، واحد جوج. هنايا غنضربو في هذه ديما كنزيرو الخدمه وكنبقاو شادين باليد باش ما ديرش لينا الخدمه، ما نبقاو مجبدين الخيط باش ما ترخفش لينا الخدمه. انا كنضربو في الجنب، كنضربو في هاد الغرزه هذه اللي بين الثوب والحرير اللي زدنا. هنايا كنفوتو وحده وكنضربو هنايا البلاصه فين ضربنا جوج غرزات ونضربو بيناتهم. يتبعوا المراحل كيف ما هي وغادي تفهموا، يعني الا كنتو خدامين وكتفرجوا في الفيديو ومتبعين راه غيتفهموا. هنايا غنفوتوا هاد الغرزه هذه كنضربوا هذه في الاخر كاع. هنايا عاوتاني غنزيدوا غرزه غنضربوا هنا في الثوب. فاش غنكونوا راجعين غنزيدوا غرزه هنايا. هي بدات كتكبر عندنا القلبيه، تبدا تكبر هاد الفتحه هذه. نضربو هنايا البلاصه اللي خلينا نضربو جوج غرزات، واحد جوج. بدا تيبانو هاد العوينات بداو تيبانو. هنايا غنضربو عاوتاني واحد جوج. هنايا نضربو في هاد الاخرى اللي زدنا قبيله. عاوتاني نضربو في الثوب وهنا غنضربو في هاد الخويه اللي بين الثوب والخيط. هنايا غنفوتو هادي وغنضربو بين هاد جوج غرزات هادو بيناتهم. جوج غرزات اللي ضربنا هنا هاد سميتو الخويه غادي نضربو بيناتهم. هنايا تنخليو واحد شويه ديال الخيط هنايا باش تعطينا غرزه، ما كنزيروش عاوتاني بزاف. هنايا نضربو هنا فهاديك فاش نبغيو نفوتو غرزه كنخليو الخيط شويه مرخوف
وغادي نضربو عاوتاني هنا، وغادي نفوتو هاد الغرزة وغنضربو في هاد الاخرى. نضربو عاود في الثوب، نجيو لهنا الخويه، نضربو هنايا جوج غرزات في هاد الفتيحه، في هاد الخويه، هاد الغرزه اللي فتنت نضربو جوج غرزات صافي. هكا كنمشيو حتى كنوصلو للعدد اللي بغينا ديال الغرزات، العرض اللي بغينا صافي. هنا باش نكونوا راجعين كنبقاو الغرزات العاديين كنضربو فيهم غرزه وحده، ودوك اللي فتنا كنضربو فيهم جوج غرزات، واحد جوج. هنايا غنضربو انايا في هذه الاخرى اللي بدات كتبان معنا الفتحه ديال الكوزه. نضربو هنايا، غنفوتو هادي ونضربو هنا، نفوتو وحده ونضربو في الثالثه. هنايا نضربو هاد الغرزات الاخرين اللي هو الوسط، غادي نضربوهم عاديين. هنايا بين جوج غرزات اللي في هاد الفتحه هادي غنضربو بيناتهم، وغادي نمشيو لهاد الاخرى. هنايا عاوتاني نضربو في الثوب، نضربو هنايا بين الثوب والحرير، وهنايا نضربو جوج غرزات هاد الفتحه. نمشيو في هاد الغرزات هادو عاديين، شفتو بداو تيبانو العوينات ديال الكوزه. هنايا عاوتاني كذلك غنضربوه في هاد الفتحه اللي بين الثوب والحرير باش نزيدو غرزه، نفوتو عاود هادي ونضربو هنا، ومن نستمر هكا وغادي نرجع معكم لما تبان مزيان، وغادي نرجع معكم. ديال البدايه ديال الكوزه هكا كتكون. نتوما البنات بعد ما طلعت نص الكوزه، هنايا عندي 21 غرزه باش نعرفوا الحساب ديال شحال عندنا من غرزه. هنايا كنحسبوا هادو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. انا غادي نكملها هنايا نضربوها في جوج، 11 في جوج 22. دونك هنايا عندي 22. هنايا انا ضربت في الثوب، غنزيد هادي اللي كملت 22، ضربت في هاد الغرزه هادي، انا غنضرب في هاد اللي الوسط، وغادي نكمل حتى لهنا عاوتاني صافي. غنزيد وحده وغادي نرجع معكم باش نوريكم كيفاش تنقطعوا الثوب. هنا البنات بعد ما ساليت الخدمه ديال القياس اللي بغيت، انا غادي نقلب الثوب باش نوريكم كيفاش. هنا غادي نشدو، غادي نضربو بالمقص، غادي نقطعو من هنا هاد طريف الثوب هذا، غنقطعو من هنا وغنقطع من هنا. انا بعد ما قطعت الثوب ديالي من هنا، واضح هنايا قطعت الثوب ديالي من هنا وقطعته عاود من الجهه الاخرى. هنايا غادي ناخذ نفس هاد المسافه، غادي نقادوها مع العنق من هنا. هاد المسافه هذه غادي نتنيوها على طول الفتحه ديال القلبيه حتى لهنا الفوق. نتنيوها باش غادي تقاد لينا. دابا غادي تقاد لينا الخدمه، غادي نمشيو بها نيشان هكا. انا غادي نثبتها في
المخدة نرجع معكم. نتوما البنات كما كتشوفوا انا صايبت دابا الفتحه ديال القلبيه. دابا غادي نطلع النيشان مع القلبيه كامله. هكا كتكون الفتحه. المهم باش ما نطولش عليكم الفيديو غندير لكم فيديو اخر باش ندير لكم الكماله ديال هذا الجزء ان شاء الله. يلا دمتم في رعاية الله. ما تنسوناش ان شاء الله من اللايكات والتعليقات والاشتراك بالنسبه للناس الجداد. السلام عليكم.